السيكو SPB 143 أو SBDC 101 اللي هي معروفة باليابان، هي سيكو مو اللي احنا متعودين عليها. هالساعة هذه راح تلاحظون انها سعرها تقريبا فوق $1000. احنا متعودين على الساعات السيكو SKX اللي ما فيها المانيوال وايندنج اللي هو التكويك اليدوي، بس ال SBDC 101 اللي قاعد تشوفونه الحين بالفيديو فيها المانيوال وايندنج، وطاقتها الاحتياطية تعادل 70 ساعة. محرك الساعة هو ال 6R35 Automatic Movement. انزين سليمان، للحين ما قلت لنا ليش ساعة سعرها فوق $1000؟ احنا مو متعودين نصرف هالمبالغ على سيكو، بس ايش رايكم اذا قلت لكم الساعة مو سيكو عادية؟ زجاج الساعة وهو من الكيرفد سافار كريستال ويا الاي ار كوتينج، والاي ار كوتينج هي طبقة تسمى الانتي ريفلكتيف، ومن الاسم راح تعرفون ان الزجاج هو ضد الانعكاس. وهذه الساعة من لاين البروسبكس، وطبعا تمثل تاريخ ال 62 ماس. خلينا نتكلم عن تفاصيل الساعة. الكيس سايز هو 40.5 ملي، سماكة الساعة هي 13.2 ملي، واللوج تو لوج هي 47.6 ملي، والوزن مع بريسلت الستينلس ستيل هي 180 جرام، والوزن مع الارتم ستراب اللي انا مركبه فقط 99 جرام. واللوم الساعة لو تلاحظونه انه وايد قوي، وهذا الشيء وايد مهم حق ساعات الدايفنج. اللمسات البسيطة اللي انتم شايفينها على الساعة هي تقرر لي اي ساعة البسها لاستخدام الديلي يوز. إضاءة اللوم جدا جميلة ويظل وياكم فترة طويلة. طبعا الساعة جدا مريحة باللبس، وانا هذا بالنسبة لي اهم شيء. لما شفت حجمها اونلاين تقريبا على 40.5 ملي، قلت حق نفسي الساعة هذه وايد كبيرة، وانا قاعد احاول ابتعد من الساعات الكبيرة. انا من محبين ساعات سيكو وشركة سيكو، اللي يعرفني يدري اني عندي رولكس وعندي جراند سيكو، بس ليومكم البس سيكو لانها ساعة بسيطة وحلوة. ولا تنسون سعر الساعة هي مو مقياس جمالها. راح تلاحظون ان الستينلس ستيل بريسلت مو مركبة على الساعة، لان يمكن تعرفون ان ايدي فيها وايد شعر، فما حبيت اني اظل على الستينلس ستيل بريسلت، فشلته على طول وركبت ارتم ستراب، ووايد اريح من الستينلس ستيل. معنى ان الستينلس ستيل مال SBDC وايد اريح من ال SKX. انا اشوفه بالنسبة لي يمكن مسوين له بولش شوية زيادة، بس هم ما كان مريح وحسيته انه شوية تشيب. اذا بدكم تركبون سترابات جديدة راح تشوفون انه في وايد انواع واشكال اونلاين من كذا لون وكذا ماتيريال، بس حطوا ببالكم ان حجم سير الساعة هو 20 ملي. وهم السبب الاخير ليش ركبت الارتم، لان في الكويك ريليس بن اللي ينشال ويتركب بسهالات بدون اي تول. طبعا الساعة من الستينلس ستيل بالكامل، ولو تشوفون خلف الساعة راح تلاحظون انها ساتن برشت. ولا ننسى ان الساعة ضد الماء لل 200 متر. مينة الساعة فيها لون جدا غريب بس هم عجيب بنفس الوقت، وهو لون نص بين الرمادي الفاتح والاسود الغامج، وهذا يسمونه السانبيرست ستايل. وهم معلومة سريعة ان سيكو صار لهم تقريبا 55 سنة على ال 62 ماس. الساعة بكل بساطتها جميلة ومريحة وما عليها كلام. الوحيد الشيء اللي يمكن اغير بالساعة وهو السعر. كل صراحة احنا مو متعودين نشوف اسعار من سيكو فوق $1000. طبعا انا ما قاعد اتكلم عن الجراند سيكو، بس قاعد اتكلم عن السيكو. شيء طبيعي ان وايد ناس ما راح يعجبهم السعر، راح يقولون الساعة مو دقيقة، الساعة ما تستاهل هالسعر، نهاية اليوم هي سيكو. كل واحد له رايه ولازم نحترم الرأي، بس بالنسبة لي الساعة تسوى كل فلس. ووصلنا حق نهاية الفيديو، وإن شاء الله عجبكم، وأشوفكم في حلقة الجاية ويعطيكم العافية. واللي عنده أي استفسار عن الساعة خلي يسألني وراح أجابه في أقرب وقت. ولا تنسون تعطوني سبسكرايب على قناتي في اليوتيوب وراح أكون شاكر لكم.